طبعا بعد غلاء الاسعار اللي احنا بقينا بنشوفه الايام ديت قررت نعمل الزبدة في البيت. هتوفر عليكي فلوس كتير جدا وسهلة وبسيطة وما فيهاش اي تفاصيل خالص، واي حد هيدخل المطبخ هيعملها وهتنجح معاه ان شاء الله باذن الله. زي ما انت شايفة كده بسم الله ما شاء الله، عملنا كمية كبيرة جدا من الزبدة وتقدري تضاعفي الكمية لو انت حابة. هنستخدمها في الحلويات وهنستخدمها كمان سواء حلو او حادق، هي ماشية معانا في جميع الاحوال. يلا بينا نشوف الطريقة ازاي. هنسمي الله ونصلي على الرسول عليه افضل الصلاة والسلام. الكبة او الخلاط تقدري تحطي فيها المقادير اللي انا هقولك عليها، سواء كده او كده فهي شغالة معانا كويس. كوباية من اللبن، وبدأت اللي انا احطها في الخلاط او الكبة وهشغل عليها لحد ما تديني فوم كده عالي ورغاوي فوق الوش. يعني هتشغلي عليها لمدة 30 ثانية مثلا. طبعا لو انت بتتفرجي عليا لاول مره ما تنسيش تحطي متابعه للصفحه وتحطي اللايك بتاعك وتكتبي لي بتتفرجي عليا منين. بعد ما ضربت كوبايه اللبن كويس جدا ادتني الشكل اللي انتوا شايفينه دوت كده. هنزل برشه ملح صغيره جدا، يعني عايزه اقولك اللي هي ممكن اصلا ما تسكرش، بس خلي بالك هتعمل مفعول عالي. بعد كده حطيت معلقه كبيره من الخل الابيض ومعلقه كبيره من عصير الليمون المتصفي، اهم حاجه يكون متصفي. وبعد كده هنزل بكوبايه من الزبده. ايه ده انت هتحطي زبده؟ ايوه هحط زبده، ما هي ديت الخميره اللي احنا هنبدا بيها اول مره. يعني اول مره انت هتشتري بس حوالي 200 جرام من الزبده، وبعد كده الزبده هتكون متوفره عندك تقدري تستخدميها كل ما تيجي تعملي الزبده بتاعتك. 200 الكوبايه اللي انا حطيتها دي بمعدل 200 جرام. الزبده تكون سايحه بس مش سخنه، يعني هتكوني مشترياها او عندك في الفريزر، هتطلعيها تسيبيها على الرخامه لمده ساعتين لحد ما تفك معاكي. اوعي تحطيها سخنه. بعد كده شغلت عليها الكبه وادتني القوام اللي انتوا شايفينه دوت كده. خلاص خلصنا؟ لا لسه في مكون كمان هنحطه، ده اللي هيدينا النتيجه المظبوطه. كوبايه من الزيت، والزيت اللي انا حطيته دوت يكون زيت نضيف، يعني ما يكونش اي زيت وخلاص. كوباية الزيت حطيتها بالشكل ده وهشغل عليها الكبة لمدة 5 دقايق. 5 دقايق مش متواصلين، 5 دقايق متفاصلين علشان خاطر بس تديكي النتيجة كويس. يعني بين كل مثلا 30 ثانية بتقفلي الكبة شوية تريح، وبعد كده ترجعي تشغليها تاني. وزي ما قلتلك لو عندك خلاط مش هيقولك لأ. خلاص في الوقت دوت بقى كانت ال5 دقايق خلاص خلصوا، والزبدة كانت معايا اتحولت بالشكل اللي انتوا شايفينه دوت. قد ايه ريحتها حلوة جدا. وزي ما قلتلك كده اللي انت هتعمليها في البيت بأسهل طريقة، وفعلا اتعملت معانا بأسهل طريقة. عندك قالب زي دوت هتحطيها فيه، ما عندكيش يبقى علبة تلاجة مفيش اي مشاكل خالص. هتحطي كيس بلاستيك وتبدأي تنزلي بالزبدة اللي احنا عملناها. طبعا الزبدة هتديكي الطعم على حسب نوع الزبدة اللي انت جايباها في الاول. يعني مثلا لو انت حاطة زبدة بلدي يبقى هتديكي طعم الزبدة البلدي، لكن لو حاطة الزبدة اللي هي بتاعت الشركات اللي بتتباع في السوبر ماركت بالقالب يبقى هتديكي نفس النوع ونفس الطعم، ايا كان بقى اسم الشركة ايه، بس هتديكي نفس الريحة بتاعت الشركة اللي انت ابتديتي بيها. حطيتها كده وبدأت اللي انا ادخلها الفريزر لمدة 4 ساعات، وخرجتها بالشكل اللي انتوا شايفينه دوت كده. بسم الله ما شاء الله طلع معايا كمية كبيرة، والطريقة سهلة وبسيطة واي حد يقدر يدخل المطبخ يعملها على طول بأسهل طريقة. كمان عايزة اقولك اللي بعد كده مش هتشتري زبدة من بره خالص. خلاص احنا دلوقتي عملنا الزبدة وبقت معانا وموجودة في البيت. قبل ما تخلص في اخر مثلا حوالي اخر نص كوباية او كوباية تقدري تعيدي تدوير الزبدة تاني من اول وجديد باخر كوباية معاكي. يعني زي طريقة الزبادي كده، احنا اول مرة بنجيب زبادي من عند اللبان ونبدأ نعمل بيه الزبادي على مدار شهر رمضان او على مدار الايام، وبعد كده بتاخدي بقى من الزبادي اللي انت عاملاه وتبدأي تستمر في الموضوع. هي الزبدة نفس الطريقة. الخميرة هتبقى موجودة عندك في البيت اللي هي ايه، اللي هي كوباية الزبدة. يعني هتاخدي 2 3 كده قوالب من اللي احنا عملناها ديت وتشيليها على جنب في الفريزر غير استخدامك. لما تيجي تعملي المرة الجاية هتبقى متوفرة عندك. قد ايه الزبدة جميلة وناعمة وريحتها كويسة. طبعا الريحة بناء على كوباية الزبدة اللي انت حطيتيها في الاول. هتقطعيها مكعبات وتشيليها في الفريزر. صلاحية الزبدة في التلاجة 3 ايام، اكتر من كده هتبوظ معاكي ومش هتبقى حلوة. في الفريزر صلاحيتها اكتر من 6 شهور، تقدري تشيليها في الفريزر وتاخدي منها وقت الاستعمال. بحبكم في الله.